السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم ايكونوميست في هذا الفيديو الجديد، الفيديو الخاص بالستاتستيك ديال سمستر 1. هذه التتمة ديال الكور ديال الستاتستيك. كاين بعض الدروس اللي ما كنتش درتهم، دابا ان شاء الله عاد نحاول انني نزيدهم. هذا الدرس تكمله ديال ستاتستيك ديال اون سول فاريابل ديال المتغير واحد اللي هو اكس. دونك ديجا درت لي كارتيل كي 1 كي 2 كي 3. دونك كاين واحد الحاجه اللي كتسمى لي فراكتيل، يعني التقسيمات اللي ممكن اني نقسم بها واحد السيري ستاتستيك. يعني كنقسم مثلا على الربع ولا على النصف ولا 3/4. هادو بالنسبه لي كارتيل. كاين ممكن اننا نقسموه على جوج التقسيمات، ولكن كاين مثلا القسم الاول كيكون فيه 10% والقسم الثاني كيكون 90%. هادو كيتسموا لي ديسيل حيت كنقسم على 10. وكاين اوسي لي سونتيل، يعني كنقسم على 100. مثلا واحد الجزء كيكون فيه 1%، الاخر اوتوماتيكمون كيكون فيه 99%. مثلا 2% 98%. دونك ان شاء الله في هذا الفيديو ديال اليوم غنزيد لكم الفراكتيل الثاني بعد ما درت لكم الفراكتيل الاول اللي هو لي كارتيل. دونك غنشوفوا ان شاء الله اليوم لي ديسيل. كلمه ديسيل جايه من 10 يعني 10. دونك غنشوفوا شنو هو التعريف ديال الديسيل وغنوريك لكم كيفاش ممكن اننا نحسبوا لي ديسيل. دونك ديفينيسيون: les déciles sont des variables qui partagent la série en 10 sous-effectifs correspondant à 10%, 20%, 90% de l'effectif total de la population étudiée. Donc, les déciles هو valeur، يعني كيقول لي كالكيلي ديسيل يعني اوتوماتيكمون هو valeur، واحد العدد، واحد القيمه. دونك يعني هاد القيمه اللي كتخرج لنا في الديسيل، مثلا حسب الديسيل خرج لي مثلا فيه 4. شنو كتعطي هاد 4؟ يعني ان هاد 4 كتقسم لي السيري ستاتستيك. يعني الجزء الاول غادي يكون واحد البورسونتاج، والجزء الثاني غادي يكون واحد البورسونتاج اخر. الا جمعنا لي دو بورسونتاج كيعطونا 100%، يعني جوج ديال التقسيمات. دونك كاين 10 ديال لي ديسيل، يعني ان متى نقولوا لي ديسيل راه كاين 10 ديال لي ديسيل كنقسموا بهم السيري ستاتستيك ل 10 ديال الاجزاء. كاين واحد 10%، واحد 20%، واحد 30%، 40%، 50%، 60%، 70%، 90% و100%، يعني 10 الاجزاء. دونك يعني جيت نحسب مثلا دي واحد هو اللي كيقسم لي السيري ستاتستيك اون دو بارتي. البارتي الاولى فيها 10% هي دي واحد. دونك اوتوماتيكمون داك البارتي اللي بقات غتبقى 90%. دي جوج البارتي الاولى 20%، قلت لكم البارتي الاخرى اللي كتبقى خاصها هي التكمله ديال 100%. دونك 20% شحال بقات؟ بقات 80%. بالنسبه لدي 3 30% 70%، دي 4 40% 60%، دي 5 50% 50%، دي 6 60% 40%، دي 7 70% 30%، دي 8 80% 20%، اي دي 9 10% اي 90% عفوا اي 10%. دونك هادو هما لي دي سي. دونك باش تفهموا اكثر، دونك هنا عند الرسمه واحد الخط هنا. دونك هنا 0 هنا 100% سو بورسونتاج. دونك انا مثلا هاد السيري ستاتستيك بغيت نقسمها على دو بارتي. البارتي الاولى تكون فيها 10% والبارتي اللي بقات 90%. دونك هذا هو دي واحد، ها هو دي واحد. هذا كيتسمى ديسيل رقم واحد. علاش ديسيل رقم واحد؟ حيت هاد لابارتي اللي هنا 10%، ها هي. يعني هنا راه كاين 10% ديال لي زوبسيرفاسيون ديال لي فيكسيف، وهادشي اللي بقى ليا هنا كله راه 90%. يعني بعباره اخرى، يعني ان لي فيكتيف اللي عندهم اقل من دي واحد 10%، واللي عندهم اكثر
من دي واحد هو ل 90%. دونك ها هو ليكزومبل. باغ اكزومبل لو تخوازيام ديسيل، دونك ها دي دو اجي هنا، دي دو يعني ان هذه كلها 20%، دونك هادشي اللي بقى كله غادي يكون شحال؟ 80%. يعني ان 20% ديال ليفيكتيف ديال البوبيلاسيون عندهم اقل من دي دو، وداكشي اللي بقى 80% عندهم اكثر من دي دو. مثلا هنا ليكزومبل ديال دي 3، دي 3 يجي هنا ديما تيقول لك دي 3 يعني ان هاد الجزء الاول غادي يكون فيه 30%، يعني من صفر حتى لهنا 30%. شحال بقى لنا؟ بقات لنا 70%. يعني ان البوبيلاسيون اللي عندهم ولا ليفيكتيف ديال البوبيلاسيون اللي عندهم اقل من دي 3 هما 30%، واللي عندهم اكثر من دي 3 هما 70%. هي هنا في ليكزامبل le troisième décile est théoriquement égal à la valeur des caractères tels que 30% des observations et de la population lui soit inférieur et 70% sont supérieurs. Donc هذا هما لي ديسيل. دابا نشوف الطريقه باش نحسبوا لي ديسيل. عطيتكم التعريف ديالو، دابا المهم هو الحساب. كيفاش تعرفوا لي ديسيل؟ تيقول لكم كالكيلي دي 1 ولا دي 2 ولا دي 3 ولا دي 4 ولا سي 5 اكسيتيرا. خصكم تعرفوا الطريقه. دونك بالنسبه للطريقه راه كتختلف بين كاركتير اللي هو ديسكري ولا كاركتير اللي هو كونتيني، يعني فاريابل ديسكريت ماشي نفس الطريقه باش كيتحسب بالنسبه للفاريابل كونتيني بالنسبه لي ديسي. دونك غنبداو بفاريابل ديسكريت. دونك فاريابل ديسكريت راه معروف، كنلقاو ان هاد اكس اي يكونوا دي فالور ايزولي، يعني ما كيكونوش لي زانترفال لي كلاس. دونك عندنا واحد طابلو ستاتيستيك. السؤال هو نحسبو. دونك ديما الا بغيت نحسب لي ديسيل ولا لي كارتيل ولا لي سونتيل ولا لا ميديان ولا لي فراكتيل بصفه عامه، كيلكو سوا في الكاركتير ديسكريت ولا في الكاركتير كونتيني، ضروري خصني نحسب واحد الحاجه اللي مهمه بزاف كنبدا بها، هو ليفيكتيف كيميلي كرواسونت. ضروري خصني نحسبو ليفيكتيف كيميلي كرواسونت. دونك غنحسبو ليفيكتيف كيميلي كرواسونت. دونك غنزيد واحد الخانه في الطابلو ونحسب l'effectif cumulé croissant. هذا effectif cumulé croissant. ولا كان ممكن اننا نرمزو ليه بحال هكا ان اي بلس، ممكن بحال. دونك غنحسبو تنكوميلي ليفيكتيف. دونك هنا غنديرو 50 زائد 80 130 زائد 110 240 زائد 70 اللي هي 310 انفان زائد 230 هي 340. دونك حسبنا هنا ما كنديرو والو ليفيكتيف كيميلي كرواسون. دونك السؤال هو نحسبو دي 1 دي 2 دي 3 دي 4. دونك غنوريكم الطريقه. دونك كيقول لي كالكيلي ديسيل. دونك حنا هاد ديسيل نسموه مثلا دي ا. ها هو ديسيل. هاد ا اما 1 ولا 2 ولا 3 ولا 4 ولا 5 ولا 7 ولا 8 ولا 9، واحد من هاد الارقام هادو. دونك الطريقه باش كنحسبو ديسيل راه كيتحسب غير بلوبسيرفاسيون. دونك كنجي كنحسب توجور ا كنضربها في التوتال ان هو هذا هو التوتال، وكنقسم على 10. هادي راه غير الخطوه الاولى. كيخرج لي واحد العدد، داك العدد اللي كيخرج ليا كنجي كنقارنو مع ليفيكتيف كيميلي كرواسونت. دونك هذاك ليفيكتيف كيميلي كرواسونت اللي كيكون كبر، اول واحد كبر من هذا، ديك لا فالور ديال اكس اي اللي كتقابلو راه هو الديسيل. فهم؟ دونك جينا بغينا نحسبو مثلا، قال لي حسب ليا دي 1. دونك اول خطوه غنديرو
دونك هاد واحد، هاد هو واحد، يعني خاصني نحسب واحد في ان مقسوم على 10، يعني 300، واحد في 340 هي 340. دونك 340 نقسموها على 10 شحال تعطيني؟ تعطيني 34. دونك داكشي اللي خرج لي دابا هاد النتيجه. راه ماشي هذا هو، لا راه ماشي هذا هو الديسيل، راه ديسيل راه واحد من هاد الارقام هادو. دونك غنمشيو نقلبوا في الافيكتيف كيميلي كرواسونت، اول رقم اللي كبر من 34. شنو هو اول رقم من 34؟ هو 50. ها هو هاد 50 راه اكبر من هاد 34 اللي خرجت لينا. دونك شنو هو دي واحد؟ دي واحد هو اكس اي اللي كتقابل ليا هادي، دونك هو واحد. دونك دي واحد خرج ليا كيساوي واحد، يعني ان الرقم واحد، يعني ان رقم واحد هو ديك لا فالور اللي كتقسم ليا السيري ستاتيستيك اون دو بارتي. البارتي الاولى فيها 10% والبارتي الثانيه اللي بقات فيها 90%. قال يحسب مثلا دي جوج، نفس الطريقه عندي. يعني اول حاجه هنا جوج، يعني جوج في ان يعني 340 في جوج، يعني نشدو جوج نضربوها 340 ونقسمو على 10، دونك تعطينا 68. نفس الطريقه غنمشي نقلبو لي فيكسيف كيميلي كرواسونت، اول رقم هنا اللي هو كبر من 68، دونك اللي هو هو 130. هذا كبر من 68، دونك يعني ان اكس اللي كتعطينا 130 راه هو دي جوج. دونك دي جوج كيساوي جوج. ونفس الطريقه غتكملوا. باغ اكزومبل نحسبوا دي 3، نفس الطريقه، يعني غنشدو 3 في ان مقسوم على 10، يعني 340 مقسومه على 10. شوفوا شحال كتساوي لينا، حسبوها. دونك عطاتنا 102. 102. نفس الطريقه غنشوفوا شنو هو ليفيكتيف كيميلي كرواسونت اللي كبر من 102. اول واحد نيت هو 130، راه 130 اكبر من 102، يعني ان دي 3 هو نفسه جوج. دي 3 كيساوي 2. ونكملوا نفس الطريقه، دي 4 دي 5 دي 6 دي 8 دي 9. مثلا نحسبوا باغ اكزومبل نحسبوا دي 9. دي 9 نفس الطريقه غنشدو، حنا بغينا 9، يعني قلنا ديما هاد تنضربوها في ان، يعني 9 هو دونك يعني يخرج لنا دونك غنشدو 9 نضربوها 340 ونقسمو على 10. حسبوها شحال خرجت لينا 306. دونك غنقلبو هنا اول قيمه اللي كبر من 306 اللي هي هاد 310. 306. دونك قلنا بان اول رقم في الافيكتيف كيميلي كرواسونت اللي كبر من 306 اللي خرجت لينا هو 310. دونك يعني ان هذيك لا فالور اللي ديال اكس اي اللي كتقابل 310 اللي هي 4، هذا هو دي 9. دونك دي 9 كيساوي 4. دونك هذه الطريقه باش كنحسبوا لي ديسيل، سواء دي 1 دي 2 دي 3 دي 4 دي 5 دي 7 دي 8 دي 9 بالنسبه فاريابل ديسكري. وبالنسبه للانتربريتاسيون مثلا حسبنا دي 1 قال لك انتربريتي، تنقولوا بان 10% ديال لوبسيرفاسيون ولا ديال ليفيكتيف عندهم اقل من واحد، يعني دي 1، و90% عندهم اكثر من واحد. بالنسبه لدي 2 يعني ان 20% ديال ليفيكتيف ديال البوبولاسيون عندهم اقل من 2، و80% اللي بقات عندهم اكثر من 2. بالنسبه لدي 3 انا ميم شوز،
يعني 20% عندهم اقل من جوج، عفوا 30% عندهم اقل من جوج حيت دي 3، و70% اللي بقات عندهم اكثر من جوج. بالنسبه للديناف يعني بان 90% عندهم اقل من 4 و10% اللي بقات عندهم اكثر من 4. دابا نشوفوا الكا ديال فاريابل كونتيني. دونك بالنسبه للفاريابل كونتيني مزيان نفس الطريقه. بالنسبه للكا كونتيني قلت لكم بان كاين طريقه، واحد العلاقه ديال واحد الفورميل باش كنحسبوا لي ديسيل. هاد لا فورميل هي هادي. دونك بالنسبه لي ديسيل، دونك كيلكو سوا هاد لا ديسيل، دونك احنا نسموه دي ا، يعني ا تقدر تكون 1 2 3 4 5 6 7 8 9. دونك دي ا شنو كتساوي؟ كتساوي لو بورن inférieur. Donc borne inférieur. Donc العلاقة هي تنشدو لو بورن inférieur يعني ديال الكلاس، واحد الكلاس غنختارو لو بورن inférieur plus l'amplitude AI، غنوريكم شنو هو l'amplitude فوا. دونك كنشدو هاد ا، يعني كاين مثلا على حساب هادشي اللي قلنا، واش الا كان دي واحد غيكون ا هو واحد، الا كان دي جوج دي سي جوج ا هو جوج، الا دي ثلاثة 4 5 6. دونك كنشدو ا في ان في الطوطال ان وكنقسمو على 10، يعني داك بحال اللي درنا في الحاله ديال ديسكري ناقص اش ناقص هاد ليفيكتيف كيميلي كرواسونت، يعني هاد ان اي ولكن غادي يكون موانزا، يعني موانزا يعني اللي فوقو مقسومه على ان اي هو ليفيكتيف ديال داك الكلاس اللي غنخدمو به باش نحسبو الديسيل ان اي. دونك هذه العلاقه باش كنحسبو الديسيل. دونك يعني الا بغينا نحسبو دي واحد هنا غادي يكون عندنا واحد ان على 10، الا بغينا نحسبو دي جوج غادي يكون جوج ان على 10، دي ثلاثة ان على 10 اكسيتيرا. دونك يعني ضروري ملي كنبغي نحسب الديسيل سوا في الكا ديسكري ولا كونتيني خاصنا نحسبو ليفيكتيف كوميلي كرواسونت، يعني هاد ان اي كبيره effectif cumulé croissante. حسبوا l'effectif cumulé croissant. Donc effectif cumulé croissant اللي هو هاد ان اي كبيرة بليس بيان سور تزايدي. دونك 70 زائد 90 هي 160. 160 زائد 120 اللي هي 280. 280 زائد 70 اللي هي 350. enfin 350 زائد 50 اللي هي 400. دونك حسبنا ليفيكتيف كيميلي كرواسون. دونك هنا ما كاين والو. دونك بغينا نحسبوا الدي واحد. دونك هي العلاقه، يعني بلاصه هنا عندي الواحد وبلاصه هاد ا عندي الواحد، لا هذا راه امبليتيود لا علاقه مع داك الشيء ياك. دونك باش نحسبوا دي واحد، دونك يعني ان دي واحد غيساوي ليا لو بورن انفيريور زائد لومبليتيود اي مضروبه في اش. قلنا كنضربو في واحد ان على 10، يعني 10 ان على 10 ان على 10 ناقص ليفيكتيف كيميل كرواسونت اي موان 1. دونك غنقسمو على ان واحد، يعني اي يعني ان واحد، نشدو ان واحد ها هو ان واحد، مهم ماشي عفوا ماشي ان واحد، نشدو ان اي يعني ديال داك الكلاس، ديزولي الان اي ديال الكلاس.
دونك اول حاجه خاصنا نديرو هو نحدو لي كلاس دو دي 1. كلاس دي 1 يعني هذاك الكلاس اللي غنخدم به باش نحسب دي 1. كلاس دي 1. الطريقه باش كنحدد كلاس دي 1 نفس الطريقه اللي درت في الكا ديسكري، يعني غادي نحسب ان على 10. هاد ان على 10 نحسبوها. دونك ان مقسوم على 10 شحال كتساوي؟ يعني 400 على 10. دونك غنجيو نحسبو كيفاش كنحسبو 400 على 10. 400 كنقسموها على 10. كنقسموها على 10 دونك غتعطينا 40. دونك يعني غنجيو لهنايا ليفيتيف كيمي لي كروسونت نقلبوا على اول قيمه اللي كبر من 40 نفس الطريقه اللي درت في الكاديسكري. دونك اول قيمه كبر من 40 هي 70. دونك يعني ان الكلاس دو كي 1 ديال دي 1 عفوا هو 10 20. دونك هذا هو الكلاس غنخدموا به 10 20. دونك هذا هو الكلاس اللي غنخدموا به 10 20. دونك غنجي نعوضوا يعني ان دي 1 دي 1 لو بورن انفيريور هاد الكلاس الرقم الصغير فيه هو 10. دونك الرقم الصغير هو 10. دونك كنزيد المهم زائد الامبليتي ديال هاد الكلاس. لامبليتي توجور لو بورن سيبيريور موان لو بورن انفيريور، يعني 20 ناقص 10 اللي هو 10 فوا ان سيغ 10 راه حسبناها 40 ناقص ان اي موان زا. ان اي موان زا هو هاد اللي فيه كيمي الكرواسون. دونك حنا خدينا هاد الكلاس هذا، يعني اللي فوقو واش كاين فوقو شي حاجه؟ ما كاين فوقو والو، يعني لي فيكتيف كيمي لي كرواسون اللي فوق هذا، فوق هاد 70 ما كاين حتى شي زيرو. دونك غنديرو زيرو على ان اي. ان اي يعني لي فيكتيف ديال داك الكلاس، ها هو لي فيكتيف ديالو هو 70. دونك 70. دونك دي 1 حسبوها. دونك ديما كنبداو بالضرب، كنحسبوا هذا هو الاول، يعني نشدو 40 ناقص صفر هي 40 نضربها في 10 هي 400. دونك 400 مقسومه على 70 نحسبوها. 400 مقسوم على 70 تعطيني 5.71. هاد 5.71 نزيدو 10 يعني 15.71. دونك هذا هو دي 1، يعني ان 10% ديال لوبسيرفاسيون ديال ليفيكتيف ولا ديال البوبولاسيون عندهم اقل من 15.71 و 90% اللي بقات عندهم كبر من 15.71. دونك حسبناها نفس الطريقه غنديرو كيلكو سوا هذا. الا كان مثلا نديو 2 غنديرو هنا جوج ان على 10 نفس الطريقه نحدو الكلاس دي 1 ونحسبو. دابا نشدو مثلا دي 17. دونك 17 نفس الطريقه لو بورن انفيريور زائد l'amplitude AI fois. دونك حنا سدينا 7، يعني قلنا توجور كنشدو 7 في ان على 10. دونك 7 ان على 10 ناقص ان اي موان زا على ان اي. دونك يعني خصنا اول حاجه نديرو هي نحدو الكلاس. خصنا نحدو الكلاس دي 7. باش نحدو كلاس دي 7 قلنا كنجيو كنحسبو هادي 7 ان على 10 يعني ان توتال 400 يعني 7 في 400 على 10 نحسبوها شحال كتساوي. 7 في 400 هي 2800 نقسموها على 10 دونك عطينا 200. دونك عطينا 280 280.
دونك غنجيو نقلبو في ليفيكتيف كيما الكرواسونس اكبر بقيمه. دونك ها هي 280 نيت، 280 هي هذه نيت. دونك يعني ان الكلاس اللي هو 30 40، كلاس هو 30 40 حيت هذا 280 تتساوي دونك 30 40. دونك كلاس 30 40. دونك الكلاس هو 30 40. دونك الكلاس 30 40. دونك دي 7. دونك لو بور انفير ديال الكلاس اللي هو 30 زائد لومبليسيد ديالو اللي هو 10 فوا نضرب هاد 280 7 ان على 10 حسبناها هي 280 ناقص ان اي موان زان. دونك ها هو ان اي اللي خدمنا هذا، يعني اللي فوق منه هو 160. دونك نقص ناقص 160 مقسوم على ان اي، يعني ليفيكتيف ديال داك الكلاس اللي خدينا. حنا خدينا هاد الكلاس ليفيكتيف ديالو هو 120. نجيو نحسبو نديرو التطبيق العددي، وديما قلت لكم كنبداو بالضرب. يعني هاد 280 ناقص 160 مقسوم على 120 نضربها في 10. دونك نحسبوها. دونك 280 ناقص 160 نضربوها في 10 نقسموها على 120. دونك عطينا 10، هادي عطاتنا 10 زائد 30 دونك 40. دونك هذا هو دي 7 هو 40. نفس الطريقه غنخدمو بداكشي الاخر دي 8 لا دي 9. دونك بالنسبه للانتربريتاسيون يعني ان 70% ديال لوبسيرفاسيون ديال ليفيكتيف ولا ديال البوبولاسيون عندهم اقل من 40 و30% اللي بقات عندهم اكثر من 40. نتمنى انكم استفدتوا من هاد ليكسبليكاسيون هادي وعرفتوا كيفاش تحسبوا لي ديسيل. ان شاء الله في الفيديو المقبل غنشرح لكم لي سونتيل.